البرنامج فتره بس. لا يا ابو عبد الله، بس يا اخي ابو عبد الله والله يا اخي كلام الناس وش فيك؟ ما في شيء. والله كلام الناس يا اخي ضيق صدر يا اخي. يا اخي تنزل مقطع لطيف جميل، يقتلون المتعه، مقطع طريف، وفي الاخير يا اخي الناس والله الناس ما تعطي خير يا ربي. يا اخوان انتم لازم تجيبون المقدمه الشعر قويه شوي. يا اخوان انتم ما تحسون فيني، صيحتنا الصفحه. انتم ما تحسون فيني قاعد اقرا اخر الليل. خلاص الله لا يبارك فيك. مين قالك تقرا اخر الليل يا اخوي؟ مين قالك؟ بسيطه يا ابو عبد الله، بس جو ليه ما تنام اخر الليل؟ لا ادخل حراج. اي والله يمكن تلقى لك بيعه ولا شيء. يا اخي قاعد ابكي وانت تضحك يا اخي. بكره تلقى علم الدواقم على عليك سامع نصيحتك. هذا بكاء. يا من العافيه. خلاص الحين انبسطت يا ربع، ما عاد في حزن دام عبد الوهاب اعطانا عصير خلاص. برد على قلبك بس. دامي على عصير. برد على قلبك. يقول لك الشجره المضيئه هي المضيئه ولا المثمره؟ انتم اليوم تلعب على حسب مزرعتكم، على حسب مزرعتهم المزرعه المثمره. المثمره. المضيئه